ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة النساء العالمين السلام عليك يا صار الله وابن صار والبتر المعتور السلام عليك وعلى الأرواح التي يلت بفناعك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله لك عظمت رضيت وجلت وعظمت مصيبتك علينا وعلى جميع أهل الإسلام وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأضالتكم مراتبكم التي رتلكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممحدين لهم بالتمكين من قتالكم برعاية إلى الله عليكم منهم ومن أشياء وأتباع وأولياء يا أبا عبد الله إني سلم لمن سلمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة ولعن الله على الزياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاتبا ولعن الله ابن مروان ولعن ابن مسعود ولعن الشمران ولعن أمة نصرت والجماعة وتنقبت لقتالك بي أنت وعمي لك تعظم مصابك وصل الذي أكرم مقامي أكرمني بك أن يرزقني طلب الصالح مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اجعلني عندك وجيا بالحسين في الدنيا والآخرة يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك بالبراءة ممن قتل ونصب لك الحرب بالبراءة ممن أساس أساس الظلم والجور عليكم وعفو علينا وعلى رسوله ممن أساس أساس ذلك وبنى على بنيان وفجر في الظلم وجور عليكم على أشيائكم ورأيتوا إلى الله وعليكم منهم وتقربوا إلى الله ثم عليكم بموالاتكم وموالاة وليكم بالبراءة من أعدائكم وناصبين لكم الحرب بالبراءة من الشيعة وأتباعهم إني سلم لمن سلمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن وعلكم وعدو لمن أعادكم فصل الذي أكرمني معرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة ممن عاداكم أن يجعل معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لأنكم قدما صدقا في الآخرة صلى الله عليه وسلم